من اكبر المشاكل عند اطفال التوحد ان ممكن يوصل لدرجه انه ما بيتكلمش نهائي. النهارده ان شاء الله هنساعد امهات اطفال التوحد ان اولادهم يبداوا يتكلموا ويسمعوا لاول مره كلمه ماما من اطفالهم. خليكم معانا. النهارده هنتكلم في موضوع مهم جدا، وهو ازاي تقدر تخلي طفل التوحد يبدا يتكلم. لكن قبل ما نبدا احب انوه ان شاء الله بدايه من شهر 6 اللي جاي 2019 هتبقى متواجده الدكتوره حنان محمود، طبيبه امراض التخاطب ومتخصصه في تدريب اطفال التوحد. هتبقى ان شاء الله موجوده في اماره عجمان في الامارات العربيه المتحده. موضوع النهارده وهو ازاي تقدر تخلي طفل التوحد يبدا في الكلام. المشكله الاول قبل ما تغير طفل التوحد لازم الاول تبقى فاهم هو بيفكر ازاي ومشكلته فين بالظبط. اغلب اطفال التوحد بتبقى المشكله عندهم ان هو رافض ان هو يتكلم، وبيبقى القصه عنده روتين. هو تعود من سن صغير ان هو يستخدم البكا، يستخدم سحب الايد، وماما للاسف الشديد بتستجيب للكلام دوت، فهو تعود على النظام ده ويرفض تغييره. وزي ما كلنا عارفين ان طفل التوحد الروتين عنده شيء قوي جدا وبيبقى ليه دور مهم قوي في حياته، فبالتالي هو بيقاوم اي تغيير يحصل في حياته، ومن ضمنها انه بيقاوم انه يغير فكره استخدام البكا او استخدام سحب الايد. لكن في نسبه ضعيفه من اطفال التوحد، دي نسبه قليله جدا، بيبقى مشكلتها ان هو مش عارف صوته او مش مدرك ازاي يقدر يستخدم صوته. دي بيبقى ليها اساليب اخرى او طرق اخرى من التدريب، لكن الغالبيه العظمى بيبقى فعلا رافض ان هو يتكلم. فانت مهما حاولت تعلمه الكلام، المبدأ بالنسبه له يعني غير مهم، لان هو اصلا الموضوع مش فارق معاه، هو مش عاوز يتكلم. انا مكتفي بالبكا، مكتفي بسحب الايد، ماما كمان بتساعدني، بتنفذ لي اللي انا عاوزه، بتستجيب لبكائي، بتستجيب لسحب الايد، فبالتالي هو ما عندوش مشكله وماما ما عندهاش مشكله، فاذا هو هيفضل مكمل في القصه دي. الا في بعض الاطفال منهم كمان حتى اللي بيبتدي يتكلم بيبقى ممكن يقول اغاني، ممكن يتكلم كلام مع نفسه، لكن يجي يطلب الحاجه او يستخدم الكلام، لا هو لازال بيسحب الايد وبيعيط عشان ياخد اللي هو عاوزه، رغم انه ممكن يكون عنده بعض الكلمات اللي هو يقدر يقولها. طيب عشان نغير الكلام دوت لازم نحضر الطفل الاول بان احنا نحاول نخلي الطفل دوت يبقى مطيع، حركته تقل، ردود افعاله تبتدي تتحسن، واهم حاجه الام تبتدي تحس انه متواجد في البيت. ده اللي لازم نعمله قبل ما نبدا في قصه الكلام. ما ينفعش بعد ما تسمع الفيديو دوت من النهارده هبتدي اشتغل على الكلام ماشي وانا مش محضر الطفل الاول. مهما حاولت تعمل معاه في المعتاد هتفشل. ليه؟ عشان كده في الاول لازم تحضر الطفل لمده على الاقل من 3 اسابيع لشهر كويس بتدريبات معينه، وبعدين نبدا الكلام. طيب ايه ال3 اسابيع او الشهر دول؟ ببساطه شديده جدا هنعمل نوعين من التدريب، وانا ذكرتهم قبل كده في الفيديوهات بتاعتي وتقدروا ترجعوا لها بالتفصيل. اول فيديو اللي هو كيف تجعل طفل التوحد مطيع ملتزم، وده فيديو بيعلم الام ازاي تقدر تخلي ابنها طفل مطيع بيسمع الكلام، والاهم من كده انها يبتدي تعلم طفل انه يبقى له ردود افعال. فلما الطفل يبقى له ردود افعال، الطفل يبقى مطيع، الطفل بينفذ المطلوب، فبالتالي انت قللت نسبة المقاومة اللي موجودة عنده، قللت فكرة ان هو يرفض اللي انت عاوزه، فبالتالي يوم ما تحاول تعلمه او تحاول تغير حاجة فيه مقاومته بتبقى قليلة وسهل ان انت تغيره. تاني تدريب اللي هو تدريب الجلوس، ان الولد يبتدي يهدى، ان انت تبتدي تقلل حركته، ان انت تزود الانتباه بتاعه. لما تعمل التدريبين دول ساعتها الولد جاهز ان انت تبدا تدربه على قصه الكلام. طيب هنبدا ازاي؟ بعد ما حضرنا، قعدنا 3 اسابيع شهر حضرنا طاعه اوامر تدريب جلوس، عايزين بقى نبدا الكلام. طيب اول حاجه لازم تبتدي تعملها في قصه الكلام كويس ان انت في خلال فتره الثلاث اسابيع لشهر اللي احنا حضرنا فيهم دول لازم تعمل حاجه في غايه الاهميه، الا وهي ايه؟ هو معتمد على 3 حاجات ان هو ينفذ طلباته، يا اما بيبكي، يا اما بيسحب الايد، او ان هو بيبتدي يعتمد على نفسه في تنفيذ طلباته. ال3 حاجات دول لازم يتغيروا، بمعنى لو ال3 حاجات دول فضلوا موجودين وفضلوا الطفل بيستخدمهم ووجد ان هم فعالين في تنفيذ طلباته، برضه مش هيفكر في الكلام. لازم يحس ان عنده مشكلة، لازم يحس انه محتاج يدور على حل لموضوع ان هو ماما ما بقتش فهماني. عشان كده من النهاردة سحب الايد اوعي تستجيبي ليه،
ماشي. نمرة 2 البكاء، اوعي تستجيبي ليه مهما طال وقته. نمرة 3 ودي نقطة مهمة جدا، في بعض أطفال التوحد بيبقى نسبة الذكاء بتاعتهم عالية شوية، فبيقولك طب خلاص انت يا ماما مش عايزة تستجيبي للبكاء، انت مش عايزة تستجيبي لسحب الإيد، خلاص مش عايز منك حاجة، أنا هروح أعتمد على نفسي وأجيب اللي أنا عاوزه، وبالتالي هو حل مشكلته. اوعي تسيبي ده يحصل. كل الحاجات اللي هو بيحبها هتتشال وتتحط في مكان هو ما يقدرش يوصل له، فبالتالي انت عشان تفتح باب الكلام لطفل التوحد لازم تقفل باب الطرق البديلة، البكا، سحب الايد، الاعتماد على النفس. ولما تقفلهم هو ساعتها يبقى مزنوق مش عارف يعمل ايه. لما يبقى عنده مشكلة ساعتها لما تيجي بقى تقدم له الكلام كحل يقدر يحصل بيه على طلباته، هنا ممكن ان هو يقبله ويبتدي يتجاوب معاك. طيب هتقدم له الكلام ازاي؟ ببساطة شديدة جدا ان انت هتستخدم اسلوب اسمه المساومة. يعني ايه المساومة؟ ببساطة شديدة هو له طلب عايز ياخده، وانت كمان ليك طلب عاوز تاخده اللي هو الكلام، فاحنا هنعمل تبادل ما بينكم انتوا الاتنين. بمعنى انت هتدور على دافع قوي، حاجة بيحبها طفل التوحد وبشدة، وهتبتدي تستغلها ان انت تبتدي تضغط عليه عشان خاطر يبدأ الكلام. كمثال، في ولاد بتحب الموبايل، في ولاد بتحب التلفزيون، في ولاد بتحب الحلويات، في ولاد بتحب الخروج، كويس. اي حاجة تجد ان طفل التوحد متعلق بيها وبيحبها بشدة، اذا هي تصلح لاستخدامها في المساومة والضغط عليها عشان يبدأ الكلام. فهو هيبتدي يطلب حاجة، ولنفترض مثلا هو عاوز الموبايل، كويس. هتسيبه ياخد الموبايل دقيقة، وبعد دقيقة تسحبه منه، هيتضايق، هيتنرفز، الموضوع بالنسبة له هيبقى يعني هيتعصب جامد جدا. ساعتها ده الوقت المناسب، هو محتاج الموبايل وبشدة، إذا نبدأ بالمساومة. وأول حاجة تبتدي تطلبها دايما في المساومة هي كلمة ماما، ما تغيرهاش. كل طلباته هنستخدم كلمة ماما. هتطلب منه بمنتهى البساطة قول ماما وانا اديك الموبايل. الولد رفض، كويس، هتطلب منه للمرة التانية. رفض، يبقى خلاص هو رفض المقايضة، سيبه وامشي. لازم يبتدي يفهم ويبتدي يتعلم انه عدم تنفيذه المطلوب، انه ما يقولش الكلمة المطلوبة معناها ان طلبه مرفوض. في البداية مش هيبقى مصدق التغيير دوت، وهيبقى مستغربه وهيقاومه بشدة، لكن بعد فترة ضغطه والحب الشديد للحاجات اللي حواليه اللي هو عاوزها، ويلاقي نفسه مش عارف يحصل عليها. وكلنا عارفين ان طفل التوحد لما بيعوز حاجه بيبقى عنده اصرار شديد جدا ان هو يوصل لها. لما يلاقي نفسه ان هو فشل، لا عارف ياخد اي حاجه هو بيحبها، وماما ضيقه الخناق عليه تماما، في الاخر هيحصل ايه؟ امر الله، عشان خاطر اخد الحاجه اللي انا بحبها هبتدي اقول ماما. ابتدى يقول ماما معاكي. لو نجحتي معاه ان هو ابتدى يقول ماما، ده معناها ان انت كسرتي واحده من اصعب النقاط اللي موجوده في طفل التوحد، وهو الروتين وحبه الشديد لعدم استخدام الكلام. يبقى كده انت عملتي اول هدف، ان ابنك يتحسن ويبدا يتكلم. ساعتها كل طلب هيطلبه ماما، اي حاجه في الدنيا هيطلبها ماما، وتبتدي تزودي عدد المرات اللي هو بيقولها على قد ما ربنا يقدرك، لان انت في النهايه عايزه طفل التوحد يبتدي يتعود انه بيتكلم. بقى بيقولها في اليوم 5 مرات، زادوا بقوا 6، زادوا بقى 10، زادوا بقى 15، زادوا بقى 20 مره، ابتدى يتعود. خلصنا من كلمه ماما، ندخل على كلمه جديده تكون سهله، وبعدين كلمه ثالثه وكلمه رابعه، لغايه ما يوصل ولد ان هو بيقول في المتوسط 10 كلمات وبيكررهم في اليوم 20 ل 30 مره. انت كده ابتديت تحرك الروتين القوي بتاعه ان هو ما بيتكلمش، ويبتدي تقلب الايه ان هو يبتدي يتعود على الكلام، ويبقى الكلام جزء من في حياته. ساعتها كويس هيبقى اي حاجه عايز تعلمها له بعد كده هتبقى سهله، ان هو هيكرر وراك اي كلمه، هو ما عندوش اي مشكله. ولكن نتحمل الفتره الاولانيه اللي هو هيرفض فيها، ممكن توصل اسبوع، اسبوعين، 3 اسابيع. ما تتخيلش ان طفل التوحد هيتنازل بسهوله، ده الروتين بالنسبه له مهم، هيقاوم وبشده. خلاص بما ان انت بتقاوم ورافض تاخد اللي انت عاوزه مقابل الكلام، انا ما عنديش مشكله، خلاص ما انتش واخده. ويا سلام كمان لو استخدمت وسائل اخرى، ان هو لو عنده اخ على سبيل المثال، تقوم جايب اخوه يقول ماما، ياخد الحاجه اللي هو عايزها، تقوم باصص له يقول له شايف اخوك قال كلمه ماما، خد اللي انت عاوزه. لازم تقلد اخوك وتشوف اخوك عمل ازاي. فضغط الغيره من اخوه، ضغط ان هو عايز الموبايل وهيموت عليه وهيتجنن عليه، كل دول يعني من كتر الضغط على طفل التوحد هيبتدي يتنازل ويقول خلاص امري الله، انا هبتدي اتكلم عشان اخد الحاجه اللي بتحبها. يبقى انت كده كسرت رفضه للكلام، ودي نقطه في غايه الاهميه. المقاومه بتاع طفل التوحد بتختلف من طفل لطفل. في طفل تلاقيه بعد اسبوع الامور بقت كويسه، في بعد اسبوعين، بعد 3، على حسب قوه المقاومه. لكن ارجع واقول تاني، لازم تحضر الاول قبل ما تبتدي الكلام. اوعى تبتدي الكلام من غير ما نبتدي
تدريبات طاعة الأوامر وتدريب الجلوس لمدة 3 أسابيع أو لشهر. بعد كده تبدأ الكلام عشان توصل لأقل درجة من درجات المقاومة في طفل التوحد. لكن لو ما عملتهاش وبدأت انت في اكتر مرحلة هو فيها مقاوم وعنيد وعايز يفرض ارادته، فلو فرضت عليه الكلام في المعتاد مش هتنجح. فلازم لازم لازم تحضر دلوقتي. النقطة اللي بعد كده، في بعض الأحيان إن القصة دي ممكن ما بتجيبش نتائج. هي عادة بتجيب نتائج بنسبة على الأقل من 75 ل 80% من الأولاد بتجيب نتائج معاهم. في نسبة قليلة من الأولاد بيبقى العند عندهم بيبقى عالي شوية كويس، او ان هو ما يبقاش عارف صوته. في الحاله دي احنا بنضطر نستخدم اساليب تانية لان احنا نحاول نخليه يبتدي يتكلم. ولكن انا النهارده كنت بتكلم على الاغلبيه العظمى اللي هي ال 75 80% من اطفال التوحد، وعاده القصه بتمشي بشكل جيد جدا. يا رب ان شاء الله يكون الكلام ده مفيد ليكم ويقدر يساعد اولادكم ان هم يبتدوا يتكلموا. ولو حد فيكم عنده تجربه في قصه المساومه مع طفله يا ريت يكتبها تحت عندنا في التعليقات. واوعى ننسى نعمل سبسكرايب واشتراك في القناه بتاعتنا. كان معاكم دكتور احمد عبد الخالق.